عليكم، مرحبا بكم في سبعة كيتشن. اليوم غادي نحضروا طورطه، ممكن تكون طورطه د عيد ميلاد. غادي نحتاجو في المقادير كيكه عاديه. غادي المقادير ديالها عندنا كاس لاروب ديال الزيت، كاس سكر سنيده، واحد ياغورت كريمي، عندنا قشور ليمونه محكوكين، برتقاله، زوج بيضات كاملين، دقيق حسب الخليط، وثلاثه د الخماير، ثلاثه د اكياس من الخميره كيما بها. حاجه غادي نطربوا البيض مع سكر سنيده، نطربوهم مزيان حتى يضاعف لينا الحجم ديالو. اذا كنحصلوا على خليط بحال هكا غادي نضيفوا، نحيدوا الطراب، وغادي نضيفوا الزيت وقشور الليمون وياغورت كريمي، وغادي نرجعو نطربو مزيان. من بعد كنحصلوا على هذا الخليط بحال هكا، غادي نبداو نضيفو الدقيق معلقه بمعلقه ونخلطو. ندير في الاول 3 المعالق هكا، نغربلوهم ونخلط. كيف ما كتشوفوا دابا انا حيدت الطراب، كنخلط غير بهاد الاناليز بحال هكا. دابا غنديرو اكياس ديال الخميره الكيميائيه، نذكر عندنا 3 الاكياس، غادي نزيد 3 المعالق اخرين ديال الدقيق، غادي نغربلو مره اخرى ونخلط صافي. حنا كنحصلوا على خليط بحال هكا. غادي نديرو صينيه الفرن وندخلوها الفرن، صينيه الفرن مدهونه بالزيت اولا الزبده ومرشوشه بالدقيق. دابا غنحضروا لا كريم. غادي نبداو لا كريم باتيسير. غنحتاجوا ليها نص لتر ديال الحليب، كاس سكر سنيده، 30 غرام من النشا او مايزينا، 30 غرام من الدقيق، ساشي ديال سكر فاني، وثلاثه البيضات، عندنا بيضه كامله وجوج د الصفر. اول حاجه غادي نديرو الحليب بفد فوق البوطه. دابا غنخلطوا البيض مع السكر سنيده مزيان، من بعد غنضيفوا النشا والدقيق مغربلين. الحليب كنتسناو عليه يبرد واحد شويه، كنضيفوا عليه كيس الفاني، وغادي نبداو نزيدو شويه بشويه هذا الخليط ديال البيض والسكر. غادي نضيفو شويه هكا، وغادي نخلطو بزاف باش ما يطيبش لينا البيض. من بعد غادي نفرغوا الحليب كله على هذا الخليط، غادي نرجعوه للكاسرونه ونديروه فوق من البوطه وحنا كنخلطو صافي. دابا كنفرغوا داك الحليب كله على داك الخليط، من بعد كنرجعوه في الكاسرونه وكنديروه فوق البوطه على النار هادئه، حنا كنخلطو حتى يعقد لينا الخليط ونحصلوا على كريم باتيسير. نتوما كتلاحظوا الا بدات كتعقد هكا، غادي نزيدو لها واحد شويه ونطفيو عليها. ما حضرنا الكيكه ديالنا وحضرنا لا كريم باتيسير، غادي ندوزو باش نبداو نحضروا الطبقه المقرمشه بعد ما بردات لينا لا كريم باتيسير. غادي نحتاجو ليها، عندنا كميه من التمر، كميه من الكاوكاو مقشر، وكميه من اللوز، يمكن نديرو 50 غرام 50 غرام 50 غرام. عندنا علبه من بسكوي، انا غندير كوردن، وعندنا 50 غرام من الفيوتين، وكميه من المربى باش غادي نجمعوا هادشي كامل. هنا رمجت داك اللوز مع الكاوكاو بحال هكا،
غادي نضيف عليهم التمر قطعته قطع صغيره، غادي نضيف عليهم كذلك 50 غرام ديال الفلفل هكا، والبسكويت كنفرستو غير بحال هكا بيدي وغادي نضيفو اذا بعد ما كنضيفو عليهم البسكويت هكا. نتوما كتلاحظوا معايا الخليط كي داير. غادي نديرو كنسويوه هكا، غادي نضيف عليه الكميه الكافيه من المربى وغادي نديرو فوق البوطه نتكراميليزا واحد شويه صافي. كنحصلوا عليهم بحال هكا، غنخليوها تبرد واحد شويه. اذا نتوما كتشوفوا معانا عندي هنا لا كريم باتيسير من بعد ما طابت كنديروها بواحد الاناء كندخلوها للثلاجه، كنغطيوها بلاستيك هكا متلاصقه معاها باش ما ديرش لينا قشره. دابا بردات خرجناها من الفريكو، غادي نحيدو ليها هاد البلاستيك هادي هكا باش غادي نحضروا لا كريم موسلين. هانتوما كتشوفوا معايا فهي كتولي بحال هكا. غادي نطربوها مزيان. حنا كنطربو غادي نبداو نزيدو الزبده. عندنا 300 غرام ديال الزبده، انا ذوبتها واحد شويه. غادي نبداو نطربوها. فها هي كتشوفوا معايا هذه القوام ديالها كي كيولي. غادي نبدا نضيف الزبده شويه بشويه. هانتوما كتشوفوا معايا الزبده كي دايره بحال البوماد. غنبقاو نطربو ونواصلو بحال هكا حتى نكملو كميه الزبده كامله اللي عندنا. فهكا كنكون حصلنا على كريم موسلين هي هذه. دابا غادي ندوزو باش عمليه المونتاج. دابا غندوزو للمونتاج. فاحنا خدينا الكيكه ديالنا قسمتها على زوج. الجزء الاول درتو في اطار، الجزء الثاني ها هو هنايا حتى نديرو من الفوق. فانا تقطعت ليا واحد شويه هنا ماشي مشكل. هاد الكيكه غادي نسقيوها بواحد السيرو هو هذا. درت فيه كميه من الماء وكميه من السكر والقليل من المربى ديال المشماش ولا اي مربى بغيتو. عندنا هنا الطبقه المقرمشه اللي صاوبنا اللي في خوي سيك غسلناها، وعندنا هنا لا كريم موسلين ديالنا. اذا اول حاجه غادي نسقيو الكيكه ديالنا بالسيرو، نديرو لا كريم موسلين نسرحوها عليها كاملها مطلقه. دابا غادي نديرو الطبقه المقرمشه ديالنا، غادي نسرحوها على الكيكه كاملها من فوق لا كريم. دابا من بعد ما استفنا ديك الطبقه كامله غادي نزيدو منهم قليل من لا كريم باش تشد لينا ما بين هاد الطبقه والكيكه ديالنا. من بعد ما اطالينا مزيان لا كريم غادي نديرو فوق منها الطبقه الثانيه ديال الكيك، نسقيوها بالسيرو ونطاليو عليها حتى هي لا كريم. من بعد ما درنا لاجينوا درنا فيها كي كنت قطعت ليا شويه ولكن ماشي مشكل حيت غادي تسقى. غادي نسقيوها حتى هي بالسيرو ونديرو فوق منها لا كريم باش ندركو هاد العيوب ديالها. حتى عندنا لا كريم من بعد ما شدات فراسها شويه غادي ندوزو للتزيين. انا غادي نستعمل في التزيين هنايا عندي خلطت كميه من شوكولاته الاسود مع ذوبته وطفت عليه واحد ياغورت شوكولا، يمكن دانيت ممكن اي ياغورت، هو اللي غادي نزين به. نديرو بحال شكل كلاصاج. نتوما غادي تشوفوا الطريقه كيفاش غادي ندير. الاول غادي نبدا بالجناب. نتمنى انكم تكونوا كتشوفوا مزيان.
غادي ندير بحال هكا، بقاو يطيحوا شي شويه من الجناب هكا. نكمل بحال هكا ونتلاقاو من بعد ما كملت الجناب كاملين بحال هكا. نتوما كتلاحظوا معايا الجناب كي درنا ليهم. دابا غادي ندوز باش نكبو من الفوق، غادي نكبو على هاد الطريقه هادي. نحاول انني نجيب الجناب كاملين ونسرحو مزيان. ها هي من بعد ما كملتها كلها خليت فيها شي خطوط بحال هكا بحال التموجات، درتهم غير بالمعلقه هكا كنظن هكا كتبان مزيان. نشوفوا التزيين النهائي ديالها.